أساسا نتأكد سويت لي علامة. هذا هنا يعني مكان صعب، لازم نمسكه من جهتين أساسا البيض ما يتحرك. ندخل البيض هذا فيه هنا ونضغط. الحين سرعة نركب، نتأكد من الوضعية، الخط مع الخط هنا بحيث ان يكون البيض يطلع سيده. اهم شيء نراعي المكان هناك يعني. الحين بهالطريقة هذا هو الولف، كيف حل في المكان المناسب دون ميلان. وشكرا.